bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman hadha matlabu shifaa'i fi tawassuli ila allahi ta'ala bil mustafa sallallahu alayhi wa sallam hamdan li munzilid bana wa da'i ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل الدناء والداء ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليرفعوا به عن البلاء ثم على من حيثما سسامرا ليغرف بلا بد وباس بالقرار محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحبه سبيل الولاء أصحاب لي سفاي هذا وإن اليوم سوء مبتغيا عون المجيب الداي وأستفي إليه ما درر خلمسني حتى وراني متدر يا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا فاغفرنا بجاه خير العالمين الأكرمين ثم بأمني رمضان الأعظم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا وميمنا وتجاوزنا وانزل يا ربنا خير النعم نخاف من شر النقم ولنا العذاب والمسايا وكفنا الأبعاد والرزايا وابلنا الرسالة عادي وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا مغافر يا من له